الو مرحبا. لا. شلونك ابو حميد؟ مين ابو حميد؟ معك نياك اختك وكس اختك يا اخو الشرموطه، معك حسين جبري يا اخو المنتاكي. يا اخو المنيوكي، قاعد بالكويت يا منيا؟ وساعة بتغير اسمك وساعة بتقول والله وينك بصرة كلها اشراف يا عرصة، بس انت شلون طالع اخو منيوكي ما عم بعرف. وشيعي منياك انت، لما بتطلع بتقول للناس انك انت شيعي منياك، ملعوب بسفلك. شو بطلت ترد؟ قال امير الكون. يا حبيبي. قال امير الكون، امين يا براع القير. يا حبيبي شلونك؟ شلوني؟ انت شلونك؟ شو عامل؟ وينك؟ اسمك بخشي ورقم تليفونك. انت بتصيرش تقول لاهلك انك انت واحد منيك تابع للاسد؟ ها؟ يا عديم الشرف، يا عديم، وينك؟ لك اهل درعا كلهم اشراف. عم تضحك؟ قال بيسلم عليك، بيسلم عليك ابو سعيد، بده ينيك الاخت تبعك. المهم شو بدك؟ انا عم اقول لك انه ابو سعيد، ابو سعيد بده ينيك. وينك؟ الشروش اساسك. شو؟ هاي وين كنا؟ وين كنا؟ الشوك تبع الشوك تبع الماكينة كيف؟ ايوه. قالوا لي انك ممحون. قالوا لي انك ممحون. على الماكينة قديش بده مثلا دقيقة، 10 ثواني، ثانية لحتى تكمل الشوط كامل. أنا شوط يا بلاع القير، أنا شوط. أنت اللي بتسويها. يعني أنت شوف تكون البستونين فوق وواحد تحت، صح؟ ايوه. كم مدة الوقت اللازم لحتى ترجع نفس الحالة؟ ايوه. يطلع اثنين وينزل. يطلع اثنين وينزلن. شوف إذا كانوا الاثنين فوق. ايوه. ليش بدهم 6 ثواني؟ 6 ثواني؟ يعني أنت عندك بدك 1 لتر في 6 ثواني، صح؟ ايوه. لا لا يعني هسه ماليش بال compressor. انا شو بدي؟ انا الساعة تبع البستون طلعت معنا 3 بستونات حتى بدك اياها 1 لتر، تمام؟ يعني انت كل 6 ثواني بدك 1 لتر، صح؟ مضبوط؟ حلو كثير، كل 6 ثواني بدك 1 لتر. معناها انت بالدقيقة بدك 10 لتر، صح؟ مضبوط؟ طيب يعني. المهم يا بلاع القير. المهم ابو سعيد عامل nickname جديد، راكب امير الكون. يعني بدي قديش ال flow تبعها؟ ضغط قديش وال flow تبعها؟ لك اختك انو ضغط وما انو ضغط، تعال عند ابو سعيد وينك لا تاكل هم، عنده ضغط قد ما بدك يا منياك. خلصت تنبيح ولك كلب؟ يا ابن الاحبة، بيسلم عليك ابو سعيد. كمل كمل. عامل nickname راكب امير الكون يا اخو الاحبة. فوتو كمان؟ فوتو؟ معك معك. ايه زهير عم يتعلم النياكة ابني زهير، هلا بدي بعته يجرب فيك يا منياك. بدك تفلت يا منياك، ما تعرف ان كنت عم تضرط ولا عم تخرى ولا عم تشخ. يا حقيرا، يا وضيعا، يا حقيرا، يا ابن الكلب. تررتتتتت. ايري بالخمينائي، ايغي حسب الطيغة، راكب عالطغطيغة. بدنا نغني له أمير الكون، لك يا ممحون، أمير الكون، أه يا ممحون. بصير حجمه ينقص ينقص. لا ما تفوت عليه. لا مفوت لك يا اتركهم، نرجع بندق له سعيد. ايه ايه سكر سكر. نرجع بنزيد الضغط على اختي اللي خلفوه كمان.